يا الله عفوك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بعزته بعظمته بقدرته بكمال إحسانه بعد هذه الصلاة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة وجميع المسلمين. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المرحومين، وأن يجعلنا من المقبولين، وأن يجعلنا من المخلصين الحامدين الشاكرين الذاكرين. اللهم اجعلنا من الصوامين، واجعلنا من القوامين المجتهدين في طاعتك يا رب العالمين. بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، اجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. هب لنا في هذه الساعة المباركة من فضلك ومن رحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثي معكم عن قصة أصحاب الكهف، قصة المباركة احنا نتكلم عنها بكلام إن شاء الله موجز، وهي فيها فوائد وفيها أسرار كثيرة جدا، مع أن الناس يقرونها كثير لكن لا زالوا يجهلون كثير من أسرارها ومن حكمها. القصة يقول الله في بدايتها: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. هل تظن يا محمد، هل ظننت أم حسبت أي أظننت يا محمد إن قصة أصحاب الكهف هي من عجائب قدرة الله؟ بل إن عجائب قدرة الله لا تعد ولا تحصى، وهذه من جملتها. وهذه القصة كان بدايتها سؤال محرج للرسول صلى الله عليه وسلم. كفار مكة أرسلوا لليهود هذول الشياطين، طلبوا منهم أسئلة يحرجون بها الرسول، فقالوا سألوه عن ثلاث. أول سؤال سألوه عن الروح. شوف كيف اختاروا الموضوع هذا الصعب، فإن جاوب عليه فهو نبي. طبعا يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي. روحك اللي بين جنبيك تطلع وتنزل ما تدري شيء، وكيف تطلع وكيف تنزل وكيف تفارق عند النوم وكيف تفارق عند الموت، شيء عجيب. روح طالعة نازلة ما تدري كيف. السؤال الثاني قالوا سألوه عن عدد أهل الكهف. ترى العدد ليس مهم، عددهم 5 6 10 20 ما هو مهم. نفر، عدد نفر غابوا في الدهر. والثالث سألوه عن رجل ملك مشارق الأرض ومغاربها. طبعا سبحان الله والكرام نزلت السورة هذه، الرسول قال سأخبركم غدا، ما استثنى الرسول صلى الله عليه وسلم، ما قال إن شاء الله. سبحان الله تأخر عليه الوحي 15 يوم والله قص لنا القصة دي، مع أنها في السؤال الأول كان في سورة الإسراء والسؤالين الآخرين في سورة الكهف. بالنسبة لأصحاب الكهف ليس من عجائب قدرة الله فقط، هي عجيبة. ترى تخيل ناس رقدوا 300 سنة لا يأكلون لا يشربون، جميع مقومات الحياة غير موجودة. 300 سنة، ما هي 3 أيام ولا 3 أشهر ولا 3 سنوات، 300 عام، 3 قرون. طبعا سبحان الله أيها الكرام، يقول الله ذكر مجمل قصتهم في البداية، قال: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة. طلبوا من الله رحمة، آتنا من عندك يا رب، هب لنا من عندك رحمة. من لدنك يعني من عندك، حتى بدون مقابل، يعني قد لا نستحق الرحمة هذه أو كذا، أعطنا عطاء هبة من عندك رحمة. آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فسبحان الله أيها الكرام،
الدعوة المباركة هذه كافأهم الله عليها مكافآت عظيمة كثيرة. أولها إن الله اختار لهم جند النوم هذا. يقول فضربنا على أذانهم في الكهف سنين عددا، رقدوا أو ما بين السنين هذه مبهمة في البداية. فضربنا على أذانهم في الضرب هنا على الأذان، اختار الأذان لأن جميع حواس الإنسان عند النوم تتعطل إلا السمع. الحواس بصرك لسانك كذا حواسك كلها معطلة إلا السمع، أي حركة عندك تقوم وانت نايم. لكن هؤلاء ضرب الله على أذانهم، ألقى عليهم نوم ثقيل. تشوف بعض الناس يا إخوان والله تسحبه برجله ما يقوم، ما يصحى ولا يشربك. فسبحان الله، صلى الله سبحانه وتعالى ألقى عليهم النوم واختار هذا الجندي لا يحتاجون معه لا طعام، هذه من الرحمة، ولا شراب ولا لباس، وذهب الخوف. وهذه الرحمة التي أعطاهم الله إياها كفاهم الله بها كل شيء. القلق، الخوف، الغار هذا ما هو مهيأ، لا طعام. سبحان اللي أعطاهم هذا الجندي. 300 سنة نايمين ولا يحتاجون دورة مياه ولا يحتاجون شيء. رحمة من الله. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم. الله سبحانه وتعالى أيقظهم من النوم بعد 300 سنة. يعني ليش ما قاموا في 100 العام الأولى ولا الثانية ولا الثالثة؟ يعني ناموا الفترة هذه وصحيوا من دون ما أحد يصحيهم. سبحان الخالق. يقول ثم بعثناهم لنعلم الضمير يعود على الله. ليس إن الله سبحانه وتعالى يعني لا يعلم الأشياء إلا بعد وقوعها، بل إنه يعلم جميع الأشياء قبل وقوعها. يعلم ما يكون قبل ما يكون، يعلم ما يكون قبل ما يكون. فهو هنا لنعلم أي ليظهر علم الله فيهم، وينقسم الفريقين. هذا الرقود هذا النايمين أصحاب الكهف عليهم رحمة الله الواسعة، ليصحون من هذا النوم وينقسمون إلى حزبين. حزب توقف كم لبثوا، لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا الأمد. هم أنفسهم هم الذين سيتكلمون كما كثوا. فسبحان الله هم قاموا، قال واحد منهم انقسموا إلى قسمين. ومن هنا خذ ابن عباس من الآية اللي يقول كذلك بعثناهم ليتساءلوا، قال هم 7. قال ليش؟ قال لو كانوا فريقين ما يصلح 2 فلا بد يكون من 3، لأنه قال 7 وثامنهم كلبهم، قال هم 7 3 قالوا لبثنا يوم أو بعض يوم. والفريق الثاني قالوا الله أعلم بما لبثتم. هذا نحن ثم يقول الله نحن نقص عليك نبأهم بالحق. الله سبحانه وتعالى يقول نحن نقص عليك نبأهم بالحق. ليش؟ لأن اليهود اللي هم جابوا الأسئلة هذه زودوا على الكلام. شفتوا الكاهن أحيانا يسمع كلمة حق من اللي يسترقون السمع ويزيد عليها كم 100 ولا 1000 كذبة، كلمة حق ومعها زود عليها. فهم كانوا يقولون أظافرهم طويلة تصل إلى أرجلهم وهم واقفين، وشعورهم طويلة. الصحيح أنهم ناموا قاموا زي ما ناموا، قاموا من النوم وصحيوا من النوم وهم زي ما كانوا، ما تغير فيهم شيء. والكلام هذا اللي يجيبونه، ولهذا يقول الله نحن نقص عليك نبأهم بالحق، ما في كلام زايد ولا شيء. والكلام المفيد سنذكره، والكلام اللي ما له داعي سيتجاوزه الله، ما بيجيبه. الكلام اللي ما في فائدة، كم عددهم، كم كذا كم كذا، كم لبثوا، كم كذا، هذا ليس الحكمة كلها في المكث. هذا
المكث 300 سنة، لا طعام لا شراب لا لباس، لا خوف لا أمن تام 300 سنة. ترى الراقد ترى مرتاح، ما يقول إذا كثر همك إيش أرقد. هم عندهم مشاكل الآن ومطاردين وما في أكل، فين يروحون؟ والله سبحانه وتعالى أعطاهم الرحمة هذه، وهم سبحان الله يا أخوان صحيوا وظنوا إنهم لبثوا يوم أو بعض يوم. لا إله إلا الله. النائم يصحى من الفترة الطويلة هذه ومع ذلك هم شاكين ويقولوا الله أعلم كم لبثتم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا. كلمة فتية فيها فائدة، إن الشباب وصغار السن أكثر الناس اتباع الحق. إنهم فتية، ترى كانوا ناس عايشين بين ناس في أكبر منهم ومتعلمين وعندهم تجارب كذا، لكن هؤلاء الفتية قالوا الفتية هم أقرب للحق من كبار السن، لأن من شب على شيء شاب عليه. غالبا إذا ترسخت البدعة والضلالة في رأس واحد ترى من الصعوبة بمكان إخراجها، خصوصا إذا شب وشاب عليها. جيت تقول قال احنا يعني ما تقول يعني احنا أحسن منك وأكبر منك وأعلم منك من هذا الكلام. فسبحان الله الشباب أقرب للحق، غالبا أقرب للحق في كل الأمور، لأنهم سبحان الله وصفهم إنهم فتية آمنوا. الإيمان أعظم نعمة في الحياة، والإيمان يصنع في الإنسان العجيب ويغير شخصية الإنسان من إنسان شرير إلى إنسان من أحسن الناس. ولو قدر لك إنك تشوف شخص واحد كان كافر ثم أسلم لرأيت شخصا مختلف تماما. والله أنهم جايبين صور الآن، واحد كان مصارع، تعرفون لباس المصارعين ما عليه إلا على السوءة وحالته بالبلاء، وجايبينه قدوا لابس الدشداشة لابس ثوب قد مع لحية، وتشوف الصورتين تقول ما هذا لا إله إلا الله. لما دخل الإيمان تغير شكله تماما. الإيمان يصنع الأعاجيب بالإنسان، والإيمان سبحانه يغير حياة الإنسان في شخصيته، في قلبه، في نظره، في سمعه، في ملبسه، في مأكله، في مشربه، في غدوه، في رواحه، في كلامه، في مخاطبته. إذا دخل الإيمان ورسخ في قلبه يتغير تماما. وإذا تمكن ورسخ الإيمان في القلب تهون على الإنسان نفسه، ويهون عليه ماله وولده، ويهون عليه كل شيء، ويقدم الإيمان على كل شيء. الإيمان. ولهذا شوفوا يا جماعة سحرة فرعون في الصباح سحرة وفي المساء بررة. هم كانوا يطلبون في الصباح يقولون أئن لنا لا أجرا، وقال نعم وأنتم زيد من المقربين، نقربكم ونعطيكم مال كثير. بس هذا شوفوا لنا الصرفة مع المطوع هذا اللي هو موسى عليه السلام. فسبحان الله لما شافوا موسى عليه السلام لما ألقى العصا أكلت حبالهم وعصيهم، ألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون، علشان لا يقولون أنا ربكم. فحددوها يعني برضه رب العالمين، وليس أنت يا فرعون رب موسى وهارون، ما هو ربك أنت، ما هو أنت. فسبحان الله أيها الكرام قال أنا أقطعكم، أنا أفعل بكم، أقطعكم أصلبكم على قالوا اقض ما أنت قاض لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات. شفت كيف الإيمان؟ زوجة فرعون تركت زوجها والقصر ومنصبه، ضحت بزوجها بقصره بمنصبه بكل شيء، وقالت ربي ابني لي عندك بيت في الجنة.
يقول لك إنها وهم يعذبونها كانت تشوف قصرها في الجنة، تشوف أنهار الجنة، فكانت تضحك. فقال فرعون هذه أصابها في عقلها خلل، أصابها في عقلها خلل، نعذبها لأنها قلبها على الترغيب والترهيب ما فيه. عذبت ضربت حتى إذا وقفوا من الضرب جاءت الملائكة تظللها بالأجنحة، المرأة هذه. وسبحان الله يا أخوان، إذا رسخ الإيمان في القلب ترى التهون على الإنسان، يهون عليه كل شيء. شوف هذا لا تراهم يقولون أبناء ملوك، أصحاب الكهف أبناء ملوك، عايشين في قصور وفي رغد عيش، لكن لما ذاقوا حلاوة الإيمان قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إيش إله، ما بندعي غير الله. إذا قلنا إذا انشطط يعني ملنا عن الحق إلى الباطل. هؤلاء قومنا اتخذوا من دون آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان، ليش ما يجيبونها على هذه الأصنام إيش؟ ولهذا شوف قال إنهم فتية آمنوا بربهم، هذا واحد، ثم قال زدناهم هدى، والثالثة الكرامة الثالثة قال ربطنا على قلوبهم قوينا إيمانهم ثبتناهم صبرناهم، على الثلاث كلها. وهم وقفوا أمام الملك وأمام قومهم كلهم وخالفوهم، هم سبعة وقفوا أمام أمة كاملة وضدهم كل شيء ضدهم، ومع ذلك قالوا لن نؤثرك. فسبحان الله يا أخوان، من رحمة الله بهم إن ملكهم اسمه دقيانوس قال أنا أعطيكم مهلة، أنتم شباب صار في السن، ونعطيكم فرصة تفكرون وترجعون في مكان في قومكم، وإلا التصفية. المهلة هذه كانت مجال للهروب، هربوا فين السواء فين الروحة إلى الغار. والله سبحانه وتعالى يقول وإذ اعتزلتموهم. الاعتزال على درجتين، اعتزال بالأبدان والاعتزال في الدين. اعتزلوا دينهم، فارقوا قومهم، هربوا إلى هذا الكهف وابتعدوا، لأن ترى لابد من الأمرين، يعتزلون في دينهم وفي إيش ويعتزلون قومهم، لأن هذا لا خلاص ما عاد في فائدة. فاعتزلهم، يقولوا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته، هذا النشر، ويهيئ لكم من أمركم مرفقا ما ترتفقون به. والله سبحانه وتعالى اختار الجندي هذا النوم وأغناهم عن كل شيء، لا عاد في قلق ولا عاد في خوف ولا عاد في طعام ولا شراب، جميع ما يحتاجونه هذا النوم الجندي هذا وفر عليهم هذه الأشياء كلها. ثم ذكر الله عناية بهم. أول عناية بهم إن إيش؟ اختار خلق لهم هذا الغار بابه شمالي، باب الغار شمال، لأنه لو كان غربي وشرقي كان تشرق عليهم الشمس في الصباح تحرقهم وفي العصر، لكن اختارها الله شمال، فتزاور عن كافهم تميل على كافهم ذات اليمين في الصباح، تميل عليهم ذات اليمين في الصباح، وتقرضهم القرض هو القطع، تأتيهم في آخر العشي هي قد بردت الشمس وزمن يسير. هذا يعطينا إلى أهمية التعرض للشمس مهمة. شوف الله سبحانه وتعالى اختار لهم الغار هذا في رأس جبل، يجيهم الهواء وتجيهم الشمس، وهيأ لهم من أمرهم. يعني ترى ما هو بس نوم فقط، يعني الله اختار لهم المكان هذا وجعل الشمس تجيهم في الصباح وفي المساء في أوقات يسيرة، بحيث إنهم يتشمسون. اللي عنده مريض أو كذا لابد من التعرض للشمس. شوفوا في السجن فيه مكان تشميس، في السجن دائما يحطون أماكن تشميس. يقول أحد السجناء كنا في السجن وكان في فوهة بالشكل هذا، فتحة بسيطة، وكنا نتناوب واحد تلو الآخر، يقف أمام الشمس يمررها على نفسه. الشمس هذه مهمة جدا. قال ما عرفت إن الشمس نعمة إلا لما دخلت السجن، ما كنت أدري إنها نعمة.
أنت أسرح وتروح وتجيب. شو هم الآن يسمونه الحمام الشمسي، يعطيك في فيتامين د، والحريم والأولاد واللي ما يتعرضون للشمس تجيهم المرض هذا، فقدان ذا ما يجي إلا مع الشمس هذه. وبعدين وهم في فجوة منه، فجوة من الغار يعني في مكان متسع فيه، وذلك من آيات الله، من آيات الله الدالة على عظمته. كل ما مر من الرحمة، من الطعام، من التهيؤ، من الشمس، كلها دالة على إيش؟ من آيات الله الدالة. يعني تخيل ناس يمكثون الفترة ذي الطويلة بلا نوم ولا شيء، والله هيأ لهم الأمور هذه من آيات الله الدالة على عظمته. وبعدين من يهده الله فهو المهتدي. شوفوا بالنسبة للهداية فيها مغزى مهم جدا. من علم الله إنه يستحق الهداية هداه، ومن علم الله إنه لا يستحق الهداية يضله. كيف؟ الله يعلم أن الشخص هذا لو عرف الحق إنه بيؤمن، لو عرف الحق بيستجيب، فيأتيه الحق فيستجيب ويهديه الله. ويعلم إن هذا الشخص لو تأتيه كل آية ما بيؤمن، فيقول من يهده الله فهو المهتدي، إذا علم أنك تستحق. شوف كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول فلعلك باخع على آثار من لم يؤمنوا بهذا الحديث، يقول لا تهلك نفسك، الله لو علم فيهم خير بيهديهم، لو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. وبعدين هذولا لو أسمعهم لتولوا معرضين، يعني هو معرض في جميع الأحوال، سمع ولا ما سمع ما يبغى الخير ولا يبغى الحق ولا يريده، فالله ما بيهديه. ولهذا شوفوا في بعض المسلمين الآن، يعني مثلا واحد عنده مشكلة في قطيعة الأرحام، تجي تقول له يا ابن الحلال هذا أخوك هذه أختك، قال والله للجمرة زي الجبل ما أدخل عليه. شفت كيف؟ هو الله علم من داخله إنه ما يبغى إيش؟ ما يبغى الخير. يقولون فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فيش فأصمهم وأعمى أبصارهم، لا يسمع ولا يبصر مهما جاءته. ليش؟ لأن هذا الشخص ما يستحق الهداية. طيب ليش ما يستحقها؟ لأن لو عرف الحق ما يستجيب، لو عرف الحق ما يستجيب. تجي تقول له هذا وتبين له الحق، تبين له الخير، ما يستجيب. وفيه ناس عنده إعراض كلي، وفي ناس عنده إعراض جزئي، ونسأل الله أن يجعلنا ممن يستجيب لله ورسوله في جميع الأحوال. ومن يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا، يعني يتولى أمره يرشده. خلاص الله ما تولاك بتضيع. بعدها قال ونقلبهم، يقولون ونقلبهم، هذا من العناية، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال 300 سنة، رياح شمس مع التقليب. هذا من الرحمة ترى، ما هو بس إن بس أغناهم عن الطعام، بل إن هيأ لهم الشمس وهيأ لهم الغار من آيات الله، وهيأ لهم الهواء ويقلبهم ذات اليمين يقلبهم ذات الشمال. اللي عنده مريض لابد يقلبه، ما تخليه يقعد ينام على جنب واحد يتقرح، تجي قرح كثيرة تخلي على ظهره كذا يعني لو مكثوا هم على ظهورهم كذا بالشكل هذا تأكلهم الأرض. وإذا كانوا على فراش يتقرح جسده، لأن الدم إذا ما تحرك في الجلد يتقرح الجلد. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، وكلبهم باسط ذراعيه. الكلب فين حطه؟ قال الكلب على باب الغار ما دخل. ليش ما دخل الغار؟ ليش هو على الباب؟ قالوا لأن الكلب إذا دخل بيت ما تدخلها الملائكة. الكلب إذا دخل بيت ما تدخلها ملائكة. طيب قالوا كلب حراسة، كلب زرع، ماشية، هذه المبررات ثلاث اللي يجوز اتخاذ الكلب.
لكن ما تدخل البيت، لا تحطه في غرفة النوم، تشلشله في السيارة، تحطه في البيت يأكل ويشرب في البيوت. في البيوت مربين هذه الكلاب أكرمكم الله والملائكة، هذا أول عقوبة حتى لو كان محتاج إليه، إذا دخل البيت الكلب البيت ما تدخله ملائكة. وإذا كان غير محتاج له، والله إني شفت في بعض الأماكن العامة، هذا الكلام قديم، معهم كلب صغير زي القط، ما تدري فين راسه من كذا، مع كل شعر كذا ما تشوفه كذا مكلفت كذا زي القط. ايش البلوى هذا اللي معكم؟ قالوا هذا كلب. طيب وش تبون؟ قال حراسه. هذا يلا يبتنى على عمره هو، يعني يلا يحمي نفسه، خليه يحميك. كلب كذا شعر حالته بالبلاء. وسبحان الله يا اخوان، يعني اول شيء ينقص من اجر قراط، والثاني انت محتاج له، خله الكلب ده يدخل البيت ما تدخل الملائكه، يعشش معك الشياطين. وكلبهم باسط ذراعيه، الكلب أصاب مثل ما أصاب أصحاب الكهف، راقد. يقول وتحسبهم أيقاظا، هي أنا نسيتها في البداية. شوف هذا من عناية الله بهم، الآن الشمس تدخل عليهم، من رحمة ترى، ومن عناية الله بهم إن تحسبهم أيقاظ، عيونهم مفتحة وهم رقود، عيونهم مفتحة وهم نيام، والكلب عيونه مفتحة وهو نايم. تحسبهم أيقاظا وهم رقود. طيب يقول لك لو اطلعت عليهم، هذا الله سبحانه وتعالى جعلهم بالشكل هذا، أي إنس جن وحوش تطلع عليهم تخاف منهم، وحوش من الجن من البشر من الوحوش تطلع عليهم تولي فرار، تخاف منهم. هو كذا عيونه مفذذة كذا وتشوفه تقول إنه صاحي وهو راقد، لا إله إلا الله. ونقلبهم تحسبهم أيقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه لو اطلعت عليهم. هذا هيبة من الله لهم، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. بعدين جاب الحكمة في البعث. الآن رقدوا 300 سنة، يقول وكذلك بعثناهم، أيقظناهم من النوم هذا ليتساءلوا بينهم قالوا كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوم أو بعض يوم. قال الفريق الآخر الله أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذا بالفضة هذا فليأتكم برزق منه، فليأتكم بأزكى طعاما. الآية كذا ما مشت معي. برزق، هو يقول لك فليأتكم، يقول أحسن رزق، يعني أزكى طعام. هو قال أزكى طعام. لا حرج على المسلم أن يختار أحسن الطعام. في صوفية هذا الكلام قبل 70 سنة، في موقف مروا على بعض الأقارب، والكبير في السن هذا يخبرني بالحادثة هذه. قال جونا صوفية من الحج، جايين وهم حجاج وضووا عندنا، ولما شوفوهم في المسجد يصلون يذكرون الله ويقرؤون القرآن استضافهم أحد أهل القرية، قال ضيفان لنا تعالوا. خذاهم دخلوا عند البيت، قال صنعنا لهم قرصان بر، قرص بر. المهم قدمنا لهم الطعام هذا، تفضلوا. قالوا ما ناكله. ليش؟ قالوا هذا البر ما نستطيع أن نؤدي شكر الله. يقول ما يعدون شكره. طيب ايش تبغون؟ قالوا نبغى شعير. أما أقول عيا من التمرة، إذا عيا من التمرة فأعطى ايش؟ الجمرة. قالوا حنا أخذنا البر هذا أكلناه وأعطينا من الشعير. طلبهم شوفوا فليأتكم برزق منها فلينظر أيها أزكى طعاما، فلينظر أحسن طعام وأزكى طعام فليأتكم برزق منه وليتلطف، يعني يتخفى ما يروح كذا. يقول فاختاروا واحد منهم خريت، يعني يعرف الطرق،
فسلك طرق غير مطروقة في الأصل، ما حد يجي معها، حتى دخل القرية. طبعا هو ما هو يحسب انها يوم بعض يوم، هو على في باله انه يوم وبعض يوم. دخل عندهم هناك، بحث لهم يقول دخل، ولا والله ان الاحوال الاماكن متغيره تماما، ما هي زي اللي هرب امس، بالامس ما كانت بالشكل هذا، ولا الطرق تغيرت والبشر. ويقول ولا عرفت احد في القريه، ولا عرفت احد 3 قرون. يقول فلما كذا انكر الاحوال والوضع غير مطمئن، والوضع غير فيه شيء، فيقول لك عمد إلى محل واشترى منه طعام، ولما أخذ الطعام أعطاه النقود. هو قلب الفلوس هذه قال هذه منين جايب الفلوس هذه؟ قال هذه فلوس. قال أكيد أنك حصلت كنز. قالوا أكيد أنك حصلت إيش؟ كنز، وهذه الفلوس جايبها من عنده. قال لا، أنا بالأمس كان ملكنا دقيانوس، ملكهم اسمه دقيانوس وكذا. قالوا دقيانوس بينك وبينه 300 سنة، كيف أمس؟ قالوا أنت مجنون ولا كيف؟ مسكوه حملوه إلى الملك. شوف الله يقول كذلك إيش؟ أعثرنا عليه. الله يريد يعثر عليهم علشان الكلام هذا، المعجزة العظيمة هذه يعرفها الناس. طبعا قد مات هذا المشرك، الملك هذا اللي دقيانوس مات، وجاء ملك صالح مؤمن وكان عنده شك في البعث. البعث عنده فيه شك. فلما جيء بالغلام هذا، منين جاي وكيف جيت؟ قال احنا كذا. القصة هذه كانوا يتداولونها جيل بعد جيل، قصة اللي هذا السبعة اللي هربوا، والناس قد سمعوا بها وتعرفون السواليف هذه تتناقلها الناس. رفع للملك، قال خلاص أنا. قام الملك ومن معه وذهبوا مع هذا اللي جاي يجيب الطعام، وذهبوا معه إلى الغار. قبل ما يدخلون الغار قال خليني أدخل قبلكم علشان إيش؟ أهيئهم. دخل عليهم وأخبرهم. طبعا الإسرائيليات تعال تسمع للكلام والزوادة والكلام الكثير اللي قالوا. المهم من القصص إنه دخل عليهم الملك وسلم عليهم وتعانق معهم وآنسوه. قالوا إحنا نبغى نرقد، فناموا فماتوا. ناموا وقعت إياها، خلاص انتهى أجلهم. الله سبحانه وتعالى يريد يبين للناس إنه قادر، إنه بعد المدة الطويلة الهائلة هذه إنه قادر يبعثك، لأنه قال في الأثر إنكم تموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون. تموت زي ما تنام. شوف الولد وهو قاعد كذا، والله الناس ماتوا بالشكل هذا، قاعد مع أولاده ساقط ميت. والله أني أنا شايف لعيبة كورة، مذيعين، كان على الميكروفون وياخذوا كذا ساقط كذا. ناس حتى في مؤتمر صحفي وزير خارجية مدري شو ويعطي من الكلام كذا سقط ميت. تموتون كما تنامون. شوف الولد هو قاعد كذا شوية لقد نام ما هو مات، ما نام. وتسقط اللي في يده الألعاب ولا الأشياء اللي في يده تسقط في الأرض، يرقد. تموت زي ما تنام، تستيقظ من الموت تبعث زي ما تستيقظ من النوم. كم لبثت؟ قالوا يوم وبعض يوم. من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسل. طبعا يقول الله سبحانه وتعالى هم سبحان الله عندهم خوفين بعد ما صحيوا، بعد ما فاقوا. قالوا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم، لأنهم قد توعدهم بإيش؟ قالوا ترى إذا ما رجعتم إلى ديننا ترى أمامكم الرجم، يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم. بعد 300 سنة خافوا على أنفسهم وخافوا على دينهم. وسبحان الله يقول وكذلك عثرنا عليهم
لتعلموا أن وعد الله حق في البعث والجنة والنار وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون. هذا اللي جو الملك واللي معه انقسموا فريقين، قالوا ناس نحط عليهم سور، ابنوا عليهم بنيان، حطوا عليهم ايش؟ سور. والفريق الآخر قالوا نتخذ عليهم مسجدا. حكم اتخاذ المساجد على القبور كبيرة من كبائر الذنوب. قال الرسول لعن الله اليهود اتخذوا قبور أنبياءهم، ما هم ناس عاديين ترى صالحين، اتخذوا قبور أنبياءهم ايش؟ مساجد. يعني لو فيه أحد بيبني ممكن يبني على نبي، فكيف إذا كان الرسول يلعن اليهود لأنهم بنوا على الأنبياء مساجد وعبدوها من دون الله عليهم؟ لا تدخل فيه. طيب قالوا مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم فيه قبر الرسول في المسجد، المسجد قبل موت الرسول ولا بعده؟ أدخلت الحجرة، حجرة الرسول وهو حي، ما كان في، ما هي داخل المسجد. فلما توسع المسجد أدخلت حجرة عائشة لأنها في مكان صعب جدا، فاضطروا أنهم يدخلون الحجرة، حجرة النبي صلى الله عليه وسلم. وليس الدليل لأحد على، لأن الرسول وهو حي وكبار الصحابة أبو بكر وعمر وعثمان أدخلت هذه في عهد بني مروان، ادخل قبر الرسول في المسجد في عهد اليزيد سليمان بن عبد الملك أو اليزيد، واحد منهم سليمان بن عبد الملك. يعني شوف كم مسافة هائلة بينه وبين الرسول، وهذه أدخلت. يعني ليس الدليل على أنه يجوز بناء المسجد. آخر شيء ونختم بالحديث، سيقولون هذا رد على اليهود، هذا سيقولون رد على اليهود. ليش؟ لأنهم هم اللي يقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. سيقولون، من اللي يقول؟ ما هم كفار قريش، اليهود. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما، كلها بدون علم، رجما بالغيب بدون علم. هذا للجهلة فيهم، في جهلة اليهود، ناس يقولون ثلاثة وناس يقولون أربعة ورابعهم الكلب وخامسهم الكلب. واللي عندهم علم يقولون سبعة وثامنهم كلبهم، اللي عنده علم. واللي ما عنده علم يقولون ثلاثة وأربعة. يقول الله سبحانه وتعالى فلا تماري فيهم، لا تجادل أحد من هذا الجهالة، ولا تستفتي أهل العلم، ولا تستفتي منهم أحد. شوف 3 مرات قال لا تماري ولا تستفتي، والثالثة ولا تقولن لشيء، أو قال سأخبركم غدا، لا تقولن لشيء إني، واذكر ربك إذا نسيت. إذا نسيت قل استغفر الله، ما تقول صل على النبي اللهم صل على النبي، لا ما يصلح. واذكر ربك إذا نسيت استغفر، لأن الاستغفار النسيان من الذنوب، وإذا استغفرت يرفع عنك. واذكر ربك إذا إيش؟ قل لا إله إلا الله، أستغفر الله. لا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ليست مشروعة في المكان هذا، ليست مشروعة في تذكير الناس. أنت ما تصلي على النبي، قال لا كلنا نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، لكن ليس هذا موطنها. ولبثوا 300 سنة. باقي نقطة واحدة وأخيرة بعد ما قال إنهم لبثوا 300 سنة وازدادوا 9، قال بعدها قل الله أعلم بما لبثوا. الضمير هنا لا يعود على اللي قبله، يعود على وكذلك أعثرنا عليهم. لما استيقظوا من النوم كم مكثوا؟ الله أعلم بما لبثوا. هنا الضمير يرجع عليها هنا، لأنها الآن يقول 300 سنة ثم يقول بعد الله أعلم بما لبثوا. كيف؟ هذا في الاستيقاظ، أما المكث في الكهف 300 سنة. كم مكثوا بعد ما استيقظوا من المدة الطويلة هذه؟ الله أعلم
بما لبثوا. اللي يجيك ويقول لك قعدوا ساعة، واللي قعدوا يومين، واللي كذا، كلها إيش؟ الله يقول لك الله أعلم بما لبثوا. طبعا ترى القصة هذه فيها مغازي كثيرة، الفرار بالدين، البعث، فيها فوائد كثيرة جدا، الدعاء، الحرص على الدين، الإيمان. أسأل الله أن ينور لنا ولكم. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا الحديث يا رب العالمين، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وبما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم ارزقنا اتباع هدي سيد المرسلين. بارك لنا في بقية هذا الشهر الطيب المبارك، بلغنا رمضان وبارك لنا فيه، اللهم بارك لنا فيهما، اكتب لنا فيهما يا رب العالمين أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية. يسر لنا فيها كل أمر وكل خير أينما اتجهنا، وزودنا فيها التقوى، واغفر ذنبنا في الآخرة والأولى. اللهم إنا نسألك أن تعيننا فيها على الصيام وعلى القيام وعلى سائر أعمال البر يا رب العالمين. ربنا وتقبل دعاء، احفظ هذه البلاد وبلاد المسلمين من كل مكروه. اللهم هذه البلاد المباركة هي حصن الإسلام العظيم، من أعظم معاقل المسلمين. اللهم احفظها بالإسلام قائمين وراكدين، وجميع بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذه البلاد وبلاد المسلمين من كل جانب، واعصمنا من جميع خلقك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.